استوان عدل يغنى لي أنا ون كمتي ناراي كتمام غدا كم هزبي كم نواري كفل كتم حاولتي أفتح تاريخ أو بوتا نايتم جيجانو فرز غنت استتغل الله كفل كتم أيه كومون أنا ون بعلي تقال أيه جون مديدي انقع دحان مساقا زرو زرو ياو تناي بقدماي بروميسون افتغارو عيدو دو اي بعلن بزي قدس جن كم قلم افسر ساي معلتي نسيخا لغا صبق تعال وصانا يقول كعو تقلب كي تحسو يترفو دارقا كباري كالي حانت سوي تغيرا قلب يتحسو بزوحات انشت قراوتي نسيني اللي حسو نيرا ስለዚህ ንስኻውን ከም ሰራዊት ትዘለልና ናይቲ ህዝቢ ትርግታ ልቢ ካብ ሰራዊት ይኹን ካብ ህዝቢ ዝቐርብ ክቕበል የማልኻ ሓደ ኣውንታ ኮይኑ ነገር ግን ውዕልታት ይኣቲ ኣብ ተግባር ብዘይምውዓል ህዝቢ ትግራይ ካብ ዝገደደ ናብ ዝኸፍአ ዕርዩ ረምሪምዎ ኣብ ካሊእ ሽግር ጥሒሉ ይርከብ ብስነ እምራዊ بإيكونوماوي بخالوت منجدتات مو توردو تقالو نزميزو عشرات زهابة هزي كابزياتهم حدا تقال لي أنا كم دي سنبت خلا عامتنا لنا هذا عامت نشوف متوحد غيرنا لنا أو غيرنا لنا نزي هذا عامت نشوف متوحد زجارة تسانوت تقال لي أو كندي ديار مفصل سراويت كبرسو لح نزولو سبات نزيعتهم قدنا قدني إن أراهم إن تقولون مسيهم اللو كابزيعتهم نسخاتهم انتهي رئيتو لكم انتهي زعرفكم وانتهي زوصدكم وسقمت لكم أذي سراويت زيخيان بتغكل ليو لعلاو قزعات تقراي دحنا تزبي تقراي كيراغا قصخا مبتان تخكلنيا يفارخات وصدو جون تخكل يكون اتقريات تسراواتك يوها اتزقبر زلو شرحي الناس معهم كم زي سمعهم ناراهم كم زي راهم يهم غيرهم سلازي خزول سراوتنا تزلون يسلم له يغث له يوقع له ازيها لقون تحرقوا لهم لهم سلازي عاوزي لتقرأ كجحن يزيب المهور لتقرأ كجحن يزيب البوليتيكينيا يزنا عنتو تقريسي بتغكل امنتنا او سراوتنا نحن اول هزي تساناويتنا لنا بقولنا يهرسنا مغنياتو افتل لنا يوم لحبرنا يبلي تقاليسناكو مكلاسناكو يحفرنا لي لحوحات ريفورم ممكن قدر زلمبر لحوحات كتصدف مبر حوحات عبراتات عخا مريحلتا استخاخلها حدش ولد أمنيتاو ناي زريات ربيزا زرا قديفو أو خالي شرب قد يمنو سلازي منسي زي الساتفة مان توركت أفتناي حوحتون نيريو جنراشنا تولدنا أيمرنا ين أما تاسا نايتي حلف قلتي أمسانا ين أيمرنا ين بتغكد زيكوا حدا قدلن تغنى نساتهم بالفريطهم معهم منسي متكل زي ولو علامة زي ولو بجنزبنا مولها كابت أبيس كاب زوا من محداراتنا محاور كيفترو بأقرم كي تغلو لا تشرشرو بجنزب لا تجزو من محداراتنا فريسو ستانا فريسو نزياتهم جن مديد يتفلتم مرتين خوني تفلتم يخاف زبالة جن زمنتاي زيون بقول نسكر ليه هذه ترى كاوزي كاوزي لديسا ما جنزب تخفي الوم سلامنا ندلي
እናተባለ ላተዘመረለዩ ውዒል ትፈልጥዩ ብገንዘብ እዮም ካብ ዝተሰደው ኣብዚ ግን ሓንቲ ባንሲና ኣዶው ኣብ ኬንዳ ኣብ ጭቃ ኣብ ፀሓይ በብግዚኡ ትሞት ትሓምም ብዙሕ ሽግር ይበፅሓ እዚ ትፈልጥ ኢኻ ስለዚ ከዚ እውን ሰራዊትና ሊከይብተን ትዝተበተነ እውን የናስሕና ኢሎ ሰራዊትና ሊክብተን ዝገበሮም ምክንያት እንታይ እዩ ሓደ መሓውርና ልከይጥንክር ዝገብርዎ ዘለዉ ሰባት ኸ ንምንታይ እዮም ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ለይኣትዩ ክልተ እቶም ገንዘብ እናተውሃቡ ካብ ጣብያ እስካብ ዞባ ዝሽክርከሩ ኣለዉ ኣካላት ኸ ንምንታይ እዮም ዘይተሓዙ ኣካል ጸጥታ ናይ ፖሊስ ምልሻ ሓንቲ ተገሊጹ እዩ ምልሻታት ኣለዉ ግን መሳርያ የለን ኣዊን ሓዲግናየን መፂና ሕዝናየን ነግልግለለን ነበርና ጣብያታት ወረዳታት ኣብኡ እየን እኒዋ ንምንታይ እዩ ዘይዋ ጠቕላላ ህዝቢ ትግራይ ለባም ህዝቢ ወረጃ ህዝቢ ኮይኑ እምበር ዋ ህዝቢ ልመራሕቱ ኣይበልዒ ዝበለ ምን እዩ ዋ ህዝቢ ትግራይ እኮ ኮይኑ እምበር ካሊእ ዓዲ እኮ ኣብ ካልኦት ዓዲ እኮ ገይሮሞ ትግብርዎ እኮ እዮም ግን ህዝቢ ትግራይ ግን ከምኡ ይገብር ደርሆስያ ብመዓንጣ ደቃ ትፃወት ከይኾኖ ልበዕብዩ ፀኒሑ እዩ እስካዕ ኸዚ በደላቱ ፀገማቱ ሽግሩ ኣይብግረይ ከዚ እውን ይፅበየኩም ኣሎ እዩ ኣብ ሓፂር ግዜ ከዚ እውን ንስኻ ክትወል ትኽእል መልሲ ኣብ ሓፂር ግዜ ዕጋብ ዝኾነ መልሲ ባዕልኻ ይኹን ምስ ብፆትካ ዕጋብ ዝኾነ መልሲ ካባኻ ይፅበዩ ይቕኒየለይ